تعالوا نعمل النهارده شوية قراقيش كده على طريقة مامتي وجدتي، الطعم اللي انا اتربيت عليه. ما اقدرش ابدا اقول ان هي زي قراقيش المخابز والافران، لان فعلا مفيش احلى من قرقوشة البيت. هنعملها سادة وبالتمر بطريقة بسيطة مظبوطة جدا، هتنجح معاكم من اول مرة ان شاء الله. الكمية اللي شفتوها في اول الفيديو دي نص كيلو دقيق بس. نص كيلو دقيق بحط عليه ذرة ملح، رشة بإيديا كده، ومعلقة كبيرة سكر، وممكن ريحة كحك أو محلب أو اللي هو الشمر واليانسون، يعني أي إضافات بنحبها على القراقيش ممكن نحطها. نص كوباية مية دافية هحط فيهم نص معلقة كبيرة سكر ومعلقة صغيرة خميرة، وهسيبهم على جنب. القراقيش بقى بتحب السمسم المحمص، هحط 3 معالق كبار سمسم محمص، وهكون محضرة كوباية من السمنة تكون دافية، يعني دفتها على النار. سعة الكوباية 225 جرام، يعني النص كيلو هياخد 225 جرام من السمنة. ممكن 3/4 سمنة وربع زيت حسب المتوفر عندكم. وبعدين هبدأ أبس العجينة كلها بالطريقة اللي أنا بشتغل بيها دي لحد ما الدقيق كله يتشرب السمنة كويس والعجينة تبقى ناعمة كويسة كده. وبعدين هبدأ أضيف الخميرة شوية بشوية والم العجينة بالشكل ده. مش بعجن القراقيش قوي زي المخبوزات كده، لا، أنا بلمها كده بالخميرة. هلاقي العجينة يابسة شوية صغيرين، ممكن اشتغل بيها كده وهتكون القراقيش ناعمة جدا. بس انا هضيف ربع كوباية مية علشان القرقوشة تبقى ناعمة بتدوب من جوه وفيها قرمشة صغيرة من بره. وهلم العجينة بربع كوباية المية دي، وهتبقى ده القوام بتاع العجينة. في ناس بتحب تضيف حليب بدل المية، طبعا حاجة ترجع لهم، بس انا بحب المية علشان اقدر ان انا القراقيش بتاعتي تقعد فترة اطول معايا والسمنه تكون باينه فيها اكتر. هشتغل بالعجينه بتاعتي على طول، مش بسيبها تخمر ولا اي حاجه. انا بس بتهدى في ايدي كده وببدا اشتغل بيها على طول. هفردها رول كده واسويها من فوق ومن تحت. سمك القرقوشه طبعا ده يرجع لنا، ونكون عارفين ان هي هتعلى تاني لسه في الفرن وهي بتستوي. بقطعها صوابع بالشكل ده، الطول والعرض على حسب طبعا ما انا بحبها. انا بحب يكون حجمها وسط في الطول وفي العرض بتاعها. في الصاج بتاعي بقى او صينيه حسب المتوفر عندي، بس تكون القراقيش الساده بتحب الصينيه اللي بتتحمل الحراره علشان تورق في الفرن كده وتعلى براحتها وتستوي بالراحه. هعمل رول كمان قراقيش ساده علشان اكمل الصاج بتاعي، وبرصهم في الصينيه متباعدين عن بعض شويه عشان اديهم اريحيه في السوى والنار تتوزع عليهم من كل الاتجاهات. هسيب بقى القراقيش بتاعتي تتخمر كويس جدا، مش بحطها في الفرن الا لما بتتخمر. هحضر شويه تمر للقراقيش المحشيه. انا بعجن التمر بشويه سمسم، ممكن رشه قرفه خفيفه وحته سمنه كده بلدي المها بيها. بفرد العجينه قدامي على الكاونتر بالشكل ده، وبفرد جواها التمر زي ما انتم شايفين كده، وشوية السمسم فوق، وابدأ اساوي الرول بتاعي علشان اقطع القراقيش تكون شكلها متساوي ومظبوطة وتفتح النفس كده. برضو الطول والعرض اختياري، تقدروا تقطعوها على حسب ما بتحبوها. ده السمك اللي انا بفضله في القراقيش، بيكون مظبوط جدا بعد التسوية. يعني ده سمك العجينة وده سمك التمر جواها. هرص القراقيش التمر في صينية تكون بتسوي بسرعة، يعني صينية مخبوزات عادية، عشان القرقوشة سمكها قليل خالص، فالعجين ما بياخدش تسوية كتير عشان التمر ما ينشفش. بسوي ازاي؟ انا مش بدخل القراقيش الفرن غير لما بلاقيها مسكت نفسها كويس جدا. بدخل القراقيش السادة على درجة حرارة 170 رف أوسط، وبسيبها تستوي براحتها جدا لحد ما تتحمر من تحت واحس ان هي بدأت تاخد لون من فوق. والقراقيش التمر بدخلها على درجة حرارة 180 رف اوسط. اول ما بتستوي من تحت وتتحمر بشغل عليها الشواية. لو بتحبوا القراقيش محمصة عن كده تقدروا تشغلوا الشواية شوية تحمروا الوش كمان. تعالوا شوفوا بقى تورقات القرقوشة من جوه، وناعمة بتدوب حرفيا. التمر مش ناشف، بيدوب لسه زي ما هو، والقرقوشة مستوية كويس قوي. ده غير ان شكلها مظبوط جدا ويفتح النفس. نقدر بقى نحتفظ بيها في علبة محكمة الغلق. انا كده خلصت وصفة القراقيش بتاعتي النهاردة خلاص. متأكدة من سهولتها وبساطتها وحلاوتها، هتقوموا تجربوها. الف هنا وعافية على قلبكم وقلب ولادكم مقدما، ومع الف سلامة.